بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هعمل لكم احلى طبق شوربه عدس ممكن تاكلوها في حياتكم بطريقه سهله جدا جدا وبسيطه. وفعلا يا جماعه يعني الجو اللي احنا فيه ده، الجو الساقع ده، محتاج احلى طبق شوربه عدس ده. لو عايزين تشوفوا انا عملت ازاي شوربه العدس ديت، ما تنسوش تخشوا تعملوا لي اللايك والاشتراك في القناه، ودعموني كده بلايك حلو كده زيكم. ويلا بينا نشوف انا ازاي عملت احلى طبق شوربة عدس. عشان نعمل العدس بتاعنا محتاجين عدس اصفر مغسول حلو قوي، نحطه ماشي. ومحتاجين بصلايه مقطعه، فصين توم، جزرتين كبار، محتاجين طماطميتين. يلا يا جماعه وانتوا تتفرجوا عليا كده ما تنسوش تخشوا تعملوا لي الاشتراك واللايك في القناه. طماطميتين حلو كده نقطعهم ماشي. ولو عندنا بقى حبه شوربه سيمينه كده هنحطها. حطيت حبه شوربه وحبه ميه، وهحط هنا عندي ملح، معلقه ملح. وطبعا هنشوف بعد كده الملح نحتاجه اكتر ولا لا. هنحط حبه فلفل اسمر واحطه على النار لغايه ما يستوي، وهنشوف هنعمل ايه تاني. انا دلوقتي سلقت العدس بتاعي، كل اللي انا هعمله احطه في الخلاط، هضربه حلو قوي قوي، واقوم صبه على الشعريه اللي انا محمراها. يلا نضرب العدس وبعد كده نشوف ايه هنعمل ايه. انا كده عندي هنا شعريه محمراها بسمنه وزيت. هعمل ايه بقى؟ هقوم صبه العدس فيها. بصوا، واو تحفه. بس كده بخار يا جماعه، ده كله بخار على فكره. اهو شايفين. انا بقى هكمل اسيبه بقى يستوي خالص كده، يبقى هسيبه بس يستوي مع العدس، الشعريه تستوي، وهقدمه قدامكم. انا كده خلصت العدس بتاعي. بصوا يا جماعه عامل ازاي، شايفين؟ احلى شوربه عدس ممكن تاكلوها في الجو ده. شايفين الجمال؟ انا بقى هنا هصبه في طبق الشوربه بتاعي اهوت. انا كده خلصت الفيديو، كان فيديو كده بسيط وسريع. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تخشوا تعملوا ايه، اللايك والاشتراك في القناه. انا كده خلصت الطبق. كل اللي انا هعمله هحط بس كده حته ليمونه تسويق للطبق وبس كده. وده كان طبق شوربه العدس بتاعي. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش تعملوا ايه، اللايك والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.